امارات الحلوين، رجعت لكم تاني مع العروسه القمر دي. كنت قلت لكم هعمل لكم اللوك بتاع العين والحواجب كله كده في فيديو واحد، بس الحقيقه لقيت ان الفيديو هيكون طويل جدا، فدلوقتي هعمل لكم لوك للحواجب. يعني صورت لكم الحواجب بس هشرحها لكم، وبعد كده هعمل لكم العين لوحده عشان الفيديو ما يكونش كبير جدا. اول حاجه عملتها دلوقتي انتوا شفتوها في الفيديو، اللي هو المسكره بتاعه تثبيت الحواجب. مليت شعر الحاجب كده ومشطته لفوق، وبعد كده ابتدي ارسم الحاجب. اخدت البراش بتاعه الحواجب رفيعه جدا، واخدت شويه صغيرين من الحواجب على ايدي، اكيد شايفينها على ايدي دلوقتي. بدات ارسم شعرات كده خفيفه في بدايه الحاجب، وارسم الحاجب كله بشكل شعرايه شعرايه، يعني هير باي هير، مش باخده، مش بملاه كله مع بعضه، بس باخد شعرات كده في قلبه. ده في بدايه الحاجب من قدام، يعني تقريبا في نص الحاجب من قدام، وفي اخر الحاجب زي ما انتم شايفين كده باخد شيب الحاجب من فوق ومن تحت. وبملى الفراغات بس حاجات بسيطه كده، بس ما يبقاش الحاجب باين مليان قوي، يعني مش بتقله قوي. على فكرة كمان انا خدت الجل بتاع الحواجب، الجل غامق مش فاتح، عشان يبان معاه الهير باي هير بتاع الشعر او الشكل اللي انا عايزه اعمله. هي حواجبها مش فاتحه قوي، ومش غامقه جدا برضو، يعني مش سمرة قوي ومش تقيله قوي، بس يعني اخدت الجل الغامق عشان يبين معايا شكل الحاجب معاها، ويديني الشكل اللي انا عايزاه في رسمه الحاجب. طبقت نفس الخطوه في الحاجب التاني زي ما انتم شايفين. خدت شعرات برضو كده من قدام، ومن نهايه الحاجب برسمه وباخد الشيب بتاعه كويس. في حاجه عايزه اقولها لكم كمان في الحواجب، ان الحواجب العين المبطنه اللي زي كده انا ما بحبش اخلي الحاجب بطوله او مكفي على العين، بحب اسحب الحاجب لفوق شويه، يعني في نهايه الحاجب بحب اخليه طاير لفوق شويه، مش بخليه نازل قوي لتحت. فانا على طول في شغل الحواجب بتاعت العيون المبطنه برفعها كده عشان تديني مساحه للعين ويبقى شكلها حلو. دلوقتي اخدت القلم اللي هو زي الايلاينر اللي هو الفلوماستر ده، في منه برضو للحواجب، برسم بقى بيه الهير باي هير، باكد يعني على الهير باي هير اللي انا عاملاها بتبقى اغمق شويه من اللون بتاع الجل، عشان يظهر معايا كانه كان الحاجب طبيعي، يعني فاهمين بيبان بروفيشنال قوي، وبيبان ناتشورال جدا في شكله، بيبان الشعرات كانها طبيعيه. يعني اكيد مش هياخد باله منها قوي غير اللي يروح يبص في حاجب العروسه او يقرب فيها قوي عموما، عشان يشوف ان انت عامله ايه بالظبط. الخطوه اللي بتحصل دي دلوقتي هي يعتبر اهم خطوه بالنسبه لي في الحواجب، حتى لو انت مثلا عملت الحاجب وبقى زياده منك شويه او نزل لتحت شويه، المهم انت بتسيطري على شكل الحاجب وبتبرزي جماله بالخطوه دي، بالخطوه بتاعه التنظيف بتاعه الكونسيلر. بتاخدي اللاين تحت الحاجب كده مظبوط، لو في حاجه منك زياده بتاخدي منها شويه بالكونسيلر ده، هتنضف لك الحاجب وهتبرد شكله، يبقى شكله حلو قوي قوي. وبعد كده ببيوتي بلندر صغيره زي ما انتم شايفين كده، بطبطب بيها، اللي هو باهل بقى العين ان انا هكمل فيها الشادو، بس طبعا انا ما جبتلكوش في الفيديو حاجه زي دي دلوقتي، ما كملتلكوش يعني الشادو في الفيديو. خلاص ان شاء الله هعمله لكم الفيديو تاني. يا رب اكون فدتكم في الفيديو ده، ولو ليكم اي تعليقات او حاجه عايزين اشرحها لكم او حاجه مش واضحه معاكم اكتبوا لي في الكومنتات، وانا اديها لكم تاني في فيديو تاني على حد تاني برضو بشرح مفصل اكتر من كده. يلا اشوفكم على خير في فيديو جاي، ما تنسوش لايك وشير الفيديو. باي باي.